السلام عليك وعلى جدك وابيك، السلام عليك وعلى امك وابيك، السلام عليك وعلى جثة المعصومين من ذريتك وبنيك، خصوصا سيدي يا مولاي يا ابا الفضل العباس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء وين الزوفاء والفقراء. السلام عليك يا شمس الشموس أنيس النفوس، غريبا شهيدا مظلوما باردتوس. السلام عليك يا أيها الرضا روحي وجسم لك الفضاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب النصر والزمان، خليفة الرحمن، ركن الإيمان والإسلام، الأمان الأمان الأمان، أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومادن الرسالة جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.